البنات، شوفوا معايا، جيت غير نوريكم. ها انتم اختي، شوفوا هذا، شفتوا ال produit اللي كنت قلت لكم؟ ها انتم، انا خويتو كامل. والله العظيم البنات الا تخلقات لي la machine. شوفوا، ها انتم، شوفوا كيفاش باقا فازقه الماء، باقي فازقين. ها انتم، شوفوا، شفتوا البنات؟ شفتوا؟ باقي ما عصرات ليش كاع البنات، والله ما عصرات ليا الحوايج la machine à laver، كاع ما عصرات ليا البنات. ودرت لها هذا ال produit اختي. ها انتم، انا درت تجربه معكم باش تشوفوا. اللي بغات اختي هذا ال produit راه efficace. شوفوا دابا كي كتعصر bien، ما شاء الله. هذا ال produit اختي راه غزال. اللي بغاتو البنات تدخل عندي الخاص، مرحبا. والله تخنقات لي غير هاد الصباح هذا، ما مولفاش. ها انتم شوفوا السطل درت فيه تما البيض اللي غندير، درت فيه جافيل وحيدتهم، pourtant فازقين. وهادو والله ما عصرت ليا كاع الحوايج البنات. انا حطيت كلشي هنايا، انا وريتكم en direct باش تشوفوا. درت لها هاد القرعة ديال هادي نتاع الماشينه اللي كتسرح، كت nettoyer الا كانت الماشينه مخنوقه لك. فهانتي اختي، هاد ال produit هذا راه واعر واعر البنات. اللي بغاتو تاع شوغان تدخل عندي الخاص وتاخذوا من عندي وباثمنه مناسبة البنات. ها انتم، ها هي في البلاصه، والله الا ما شاء الله في البلاصه، ها ما بقى فيها لا ما لا والو. قبيلة حق الله العظيم البنات الا كانت عامرة بالتيد وبالماء ما والو، ما حبت كاع تعصر ليا، مشكله. راني درت لها دابا هاد ال produit، هاني غادي نحلها après معكم. نتسنى غير تسنى البنات وتشوفوا. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. صافي، هي غتحبس. ها انتم، هي حبسات déjà. ها انتم كتشوفوا، ها شفتوا؟ هي مازال كدور لي، انا بقى واحد تما باش غتحبس وصافي. ما شاء الله، ما شاء الله، حق الله العظيم الا تبارك الله. مازال هذاك الواحد. المهم البنات، انتم شفتوها، انتم شفتوا، يعني لداخل راه صافي خوات، ما بقى فيها لا ما لا حتى شي حاجه، تعصرات bien الله، parce que خصها شي 5 دقائق باش تحبس يمكن باش كتحل الباب. ايوا المهم الزينات، اللي بغات هاد ال produit اختي اللي هو produit شوغان، مرحبا بكم في الخاص تاخذوه من عندي، راه شي حاجة top واعر. البنات، هانتوما كتشوفوها، هي تحلات، ها هي voilà حبسات. هانتوما شوف شوف اختي، اقسم بالله نقطة د الماء ما بقات. هانتوما كنوريكم en direct، حق ها ناشفة ناشفه، ها نقطة د الماء ما بقاتش. ها شفتوا كيتسرحات وديك الريحة زوينة فيه. ها شفتوا كيتسرحات البنات؟ ها نتوما، نقطة د الماء ما تلقاوهاش، حبه د الماء ما كاينش. ما شاء الله اختي، ما شاء الله، فن حق الله العظيم. من بعد خطرات كنشريو شي produit ات اللي بشي اثمنه غالية يا البنات وما كنستافدوا منهم والو. دابا عاد اختي غادي نعاود نحشي حوايجي، نعاود نحشي الحوايج البنات اون اختي نصبنهم باش يزيدوا يكملوا يتصبنوا bien ويتعصروا لي اختي. يلا خليكم معايا زينات. المهم اللي بغات البنات هادو دخلوا عندي الخاص ومرحبا بهذا مع ال produit ديال هذا. ايوا المهم اختي، خرجنا ضربنا دويره شويه. واش اختي لا قلنا ناكل شوية نتاع la glace، عرفتي راه طلعت لي الجوع. والله الا الجوع ديالي سخن البنات، والله pour ça قلت ناكل شوية نتاع la glace. والدنيا راه ما شاء الله، شوفوا هانتوما كتشوفوا معايا، ما شاء الله الدنيا راها عامرة بزاف البنات. الكحوليه في الوجه، عندي des produit ات، كنخدم مع شركة ايطاليه، c'est pour ça البنات اللي بغات شي حاجة مرحبا بها. et voilà، خليكم معايا. بغيت نصور لكم ولكن يا اصدقائي الدنيا راه ما شاء الله عامرة بزاف بزاف والله العظيم. والدنيا كاين الناس اللي ما كتبغيش تبان في الكاميرا، c'est pour ça حبايبي، donc خليكم معايا. ايوا voilà الزينة ديالي، شوفوا اختي المناظر ما شاء الله غزاله. هنايا دايرينها ديال النوال البنات، شوفوا الدنيا عامرة تبارك الله ديال تاع النوال. شوفوا شحال زوينين كيتحركوا. ايوا المهم البنات، خرجت غير نشارك معكم شي شوية الاجواء وتشوفوا الدنيا كيفاش دايرة. وهنايا دايرين لهم داكشي تاع ال papa Noël كما كتشوفوا معايا، ما شاء الله الاجواء غزاله هنايا البنات. Regarde, regarde, il y a un vrai Père Noël. Oui. C'est là que البنات مساء الخير عليكم. اذا هانتوما شوفوا الزينات اختي، انا خرجت نفوج شي شويه. شوفوا اختي دايرين داكشي تاع النوم. شوفوا تبارك الله الدنيا عامرة البنات، ما شاء الله، غزاله هنايا. Ben, l'habille pas, hein, Gaëtan. Mets-le, en plus, mets-le dans le sac à maman. ايوا المهم البنات شوفوا هانتوما الدنيا تبارك الله عامرة بزاف. ما عرفت ما نصور البنات والله العظيم، tellement الاجواء هنايا عامرة معاها على حسب النواله. على بالكم راني غادا كنصور هكا. هانتوما شوفوا الصفورات تبارك الله شحال راها عامرة. حوايج هنا les magasins كيبيعوا الحوايج البنات. كما قلت لكم tellement الدنيا عامرة، tellement مانيش عارفه كاع واش اش نصور واش نخلي البنات والله. تخافي تجي شي بعكا كتقول لك اختي علاش كتصوريني ما تصورينيش. المهم البنات شاركت معكم هذا النهار. القصة ديال الماكينة خلاتني نخرج اختي باش هذا نصور شوية باش نتفجج شوية، هذاك الشيء علاش البنات. donc يلاه الزينة تخليكم معايا وها انا معكم البنات. اختي جبنا البنيات يدوروا شي شوية حتى هما هنا عجبهم الحال البنات. غنحاول ما نشدش لان كاين وليدات صغار ما عنديش الحق باش نشدهم. Non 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 بناتي داخو داخو داخو. البنات نتمنى ملا تشاركونا الفيديو وتديروا لينا abonner، وكما قلت لكم ما تبخلوش عليا البنات، بارطاجيو la vidéo الله يكبر بكم. اللي بغات اي produit البنات عندي راني كنبيعهم، المهم اللي بغات شي حاجة مرحبا بالجميع.